السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. نروح نشوفوا تصديرة العروس الجزائرية اللي كانت لبستها ياسمين بالقاسم. راح نحط لكم الصفحة ديالهم بالنسبة للعرايس اللي معانا وحبوا يديروا طلبية عندهم، مرحبا بالجميع. نبداو بالكراكو العاصمي كما رانا نشوفوا هاد الموديل ما شاء الله. بالنسبة للكراكو العاصمي نروحو نشوفو موديل اخر، نروحو نشوفو الكندورة القسنطينيه كما رانا نشوفو. الصفحة راح نخليها لكم في صندوق الوصف بالنسبة للعرايس اللي معنا وحبوا يديروا الطلبيه عندهم، مرحبا بالجميع. نروحو نشوفو موديل اخر، نروحو للقفطان الجزائري. طبعا عندهم عده موديلات راح تلقاوهم في الصفحة ديالهم. نروحوا مع بعض للزي القبائلي la robe berbère كما رانا نشوفوا. ما تنساوش تخلوا لنا في التعليقات اما موديل عجبكم من هاد les modèles كامل اللي لبستهم ياسمين بالقاسم. كما رانا نشوفوا الزي القبائلي، تحياتنا كامل الناس القبائل. نروحوا نشوفوا الموديل الاخر الزي الشاوي، تحياتنا الناس الشاويه. كما رانا نشوفوا موديل شباب الثاني بالنسبة للعرايس اللي راهم معانا. ان شاء الله يكونوا نالوا اعجابكم. والآن نروحوا مع بعض ونشوفوا اللباس اللي متوفر كامل ولا التصديرة اللي موفرتها كامل الصفحة. نبداو بالكراكو العاصمي، هكذا العرايس ياخذوا فكرة على واش كاين جديد. كما نشوفوا هاد الكراكو، ولازم يكون معاه خيط الروح الجزائري كما رانا نشوفو مع بعض. نزيدو نشوفو موديل اخر للكراكو العاصمي. نشوفو موديل اخر ولون اخر. نروحوا مع بعض ونشوفوا البلوزة الوهرانية، تحياتنا كامل ناس وهران. نروحوا مع بعض نشوفوا موديل اخر كما نشوفوا البدرون. ما شاء الله على اللباس التقليدي الجزائري. بعض لللباس الشاوي. تحياتنا كامل الناس الشاوية. كما نشوفوا هذا الموديل. توفروا الصفحة اللي اسمها راه فوق الفيديو. راح نخلي لكم اسم الصفحة في صندوق الوصف. مرحبا بالجميع. نروحوا مع بعض الموديل آخر كما رانا نشوفوا البدرون الجزائري كذلك بالبرنوس وخيط الروح. كما رانا نشوفوا ما شاء الله على لباسنا التقليدي. والآن نروحوا مع بعض ونشوفوا موديل آخر للقفطان الجزائري كما رانا نشوفوا. إن شاء الله على لباسنا التقليدي يختلف من منطقة إلى منطقة. دائما مع les modèles اللي توفرهم الصفحة، كذلك النوع آخر للبدرون الجزائري. نروحوا مع بعض الموديل آخر، نشوفوا كذلك نوع آخر من موديل آخر للبلوزة الوهرانية. مع بعض نشوفوا موديل آخر للقفطان الجزائري، لون آخر وموديل آخر. دائما توفرهم الصفحة، تقدروا تدخلوا وتشوفوا كامل les modèles اللي توفرهم الصفحة، راح نخليها لكم في صندوق الوصف. مرحبا بالجميع. بالنسبة للعرايس اللي راهم يجهزوا. تنساوش خلونا رايكم في التعليقات اما موديل اعجبكم. وبهذا كملت الفيديو تاع اليوم، الى اللقاء في فيديو اخر، دمتم في رعاية الله.